السلام عليكم، مرحبا بالحباب والعزاز على القلب اللي يبغونا نبغوهم. اليوم ماما مبروكه غادي توريكم مشترياتها لشهر رمضان الفضيل، وتقول لكم ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، لا فاقدين ولا مفقودين، مع الحباب ملبومين. نبدو بالفيديو بالصلاة على النبي، بسم الله على بركة الله. هذو هما مشتريات ماما مبروكه لشهر رمضان: service تاع dix pièces و rachoir، friteuse وماكينه القهوة، وان شاء الله كاع هذو غادي نجربوهم المرة الجاية معاكم. نبدو اولا بال service التركي تاع dix pièces، وها غادي نفتحوه معكم. كامل هادو المشتريات شريناهم من الحميس وعندهم الضمان وخدمه التوصيل. هذا العام كوزينتنا قلت لها تقلشي وزيدي تقلشي، كل اللي بغيتيه يجي لي. كيما راكي قايمة لنا بضياف وتبني لنا الطياب وقايمه بينا كامل، حتى حنا نقوموا بيك. قالت لكم ماما مبروكه هذا العام برعاية كوزينتي مشترياتي. ان شاء الله رمضان هذا يفتح لنا فيه ربي كل بيبان مبلعه، يرزقنا فيه من حيث لا نحتسب، يرزق كل محروم بالذريه الصالحة، وكل مسجون يفك كربه، يكبر القلوب، يبعد علينا البلا والناس الظالمة، وينصر خواتنا في فلسطين. شري ماشي غير رمضان، في اي وقت نجمي تشري، وحتى حاجة ما فيها الخسارة. بصح حنا قاعدة فينا عادة لازم رمضان يدخل عليك بالجديد. معليش راكي تعمري في دارك وقاعدة تشريه، ما فيش الخسارة، يجي النهار اللي تسحقيه فيه. كامل راهم فايده ليك، تخدمي بيهم، تسهلي امور بزاف على روحك، تقومي بيهم بضيافك، وحتى حاجة ما فيها الخسارة. هاهو ال service قدامكم، هذا ال carnet تاعها باش كيفاش تخدموا بها، فيها كل les détails تاع ال service هذا. فيه مقلة كبيرة وثقيلة كما راكم تشوفوا. هذه الكسرونة ولا الطاوة. فيه زوج مقطات، واحدة تاع زاج وواحدة inox. وهذه تاع l'inox. friteuse. فيه زوج كيكوطات بمقطع واحدة، وفي نفس الوقت قدرات، واحدة فيها 7 لتر وواحدة فيها 5. الكيكوطة الأولى تاع 7 لتر، وهذه الزوجة تاع 5 لتر. غادي تحلها قدامكم تشوفوها كي دايرة المقطع تاعها. الجوا هم كاينين زوج، واحدة راه في وسط المقطع تاع الكيكوطه، وهذا الزوج réserve. كاس هذا هو كما راكم تشوفوا قدامكم. هذه المخرفة عطيها لنا بونيس. وها هو ليكم كامل ال service. كما راكم تشوفوا la marque تجي مطبوعة فيهم. نروحوا للمنتوج الثاني واللي هي المقلاة الهوائية الرقمية. كما راكم تشوفوا في الكرتون نتاعها. ها هي ليكم la marque Meati Smart. Normalement طيب كل شيء بمغرف تاع زيت، هذه تاع 8 لتر. ها هي غادي نحلوها معاكم ان شاء الله تعجبكم. شريناها ب2 ملايين. هذا الشباك نتاعها الدخلاني. ها هي ليكم كيما راكم تشوفوا فيها قدامكم، هي فيها الضمان لمدة عام. نفتحوها معاكم شوفوها كي دايرة من الداخل. طيبوا فيها مسكوتش، طيبي فيها دجاج، تحمصي فيها الكاوكاو، لوز، ديري فيها الحميص، حوايج بزاف. مغرف تاع زيت تكون طيابك بنين هايل كيما يحب الخاطر. Premiumbeat.com. ومازال عندنا مشتريات واحدة اخرين، الفيديو الجاي ان شاء الله نوريكم المشتريات الاخرين. هاتي غادي نشعلوها معاكم كما راكم تشوفوا. اللي بغيتي طيبيه cliquez عليه، كل وحده والحرارة تاعها، les options تاعها، plus ولا moins هذيك كي تبغي تزيدي ولا تنقصي الحراره. نمشوا المنتوج الثالث اللي هو rasoir، اللي مسهل علينا امور بزاف. كوزينه بلا به ناقصه والله، كي تخدمي بيه تحشمي باش تقولي بلي راني طيبت. هذا السيليكون تاعه اللي تحطيه فوقه، ها هو ليكم كما راكم تشوفوا، نحلوه معاكم. هذا شريناه ب950,000. في الكتاب تاعه la marque تاعه Silvercrest. والله rasoir رحمة ربي، كل شي هنيك منه. Premiumbeat.com. هذا يجي فيه trois volets، واحد للحوم، واحد للخضار، وواحد المكسرات ولا كاطو ولا حاجة كيما هكا، تقريبا كاع قد بعضهم. Premiumbeat.com. هذه النقطة تاع ال volet. Premiumbeat.com. les trois inox، حاجة شابه في الحق. هذا الراس تاع ال batteur راه جاي ثقيل. Premiumbeat.com. وهذه اللي تقشر الثوم جاية سيليكون. هذاك تاع الرحي. Premiumbeat.com. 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 نمشو المنتوج الرابع والأخير، ماكينة القهوة اللي قاعدة بلا بيها ما هي قاع قاعدة. La marque Boston، محلية الصنع، شابة بزاف، فيها كل أنواع تاع القهوة، خالصة ب1,900,000. كيما راكم تشوفوا، كيما راني نحلو فيها قدامكم، دير لك اسبريسو، الكابتشينو، القهوة normale، حليب، كلشي كلشي كلشي. Premiumbeat.com. شابة بزاف، fort كاع، fort fort. Premiumbeat.com. تاع قهوة تخدمي به، قهوة normal، قهوة تاع المعلبات هادوك اللي يجوا في قوابس. المهم راكم عارفين على حساب les options تاعها اللي محطوطين هنا قدامكم. Premiumbeat.com. هذه تاع الحليب وين تعمري الحليب، هذيك هي بلاصتها وين تركب. Premiumbeat.com. هادو les options تاع القهوة وين تحطي فيهم القهوة. المرة الجاية غادي نجربها معاكم. هذه تاع كبسولات القهوة. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. تخليها من فوق تعمري فيها الماء وتبلعي. هايك شعلتها معاكم، راكم تشوفوا الكتبة وراه كل نوع تاع قهوة مكتوبة فيه. هاي وانتيا تكليكي على الزر تاعها، كابتشينو، اسبريسو، light milk. حاجة روعه. Premiumbeat.com. وهكا نكونوا كملنا معكم الفيديو. مازال كاين مشتريات واحد اخرين في الفيديو الجاي ان شاء الله، وان شاء الله ما نكونوش طولنا عليكم. وقالت لكم ماما مبروكه، ان شاء الله يكونوا عجبوكم مشترياتي، وكثروا من les abonnés والجامات باش يوصلكم الجديد. باي.